قال لي عمو خويا شوفني brush مكياج، بيش عندك brush مكياج؟ اكو عندي هذا النكت 5، اكو هاي الانستازيا العادية بيها 10، 5 صغار و5 كبار 7، اكو عندي هاي ام السمكة ب4، اكو عندي الزويفة ب10، اكو هاي مال تكنيك 7، اكو هاي مال من هنا دمج ومن هنا ما اعرف شنو طبطبة ما شي يسمونها 5، اكو عندي هاي مال عجوزة بيها 10 قطع يجننن 7، اكو هاي الزويفة ام الجزدان 10، اكو هاي ب5، واكو هاي ب7، واكو هاي ب7. هذين الفرش اللي موجودات يعني من 5. نسيت هاي ب15، هاي ارقى شي ب15، هذني ارقى شي. عنواني بغداد الحرية الثانية، قرب البريد وقرب العيادة الشعبية، اسم المحل كوزمتك دانيال، توصيل بغداد 5، محافظات 8.